يو السلام عليكم l'équipe، معكم رمزي رائر كيما العادة، وعدنا اليكم من جديد مع قضية جديدة وموضوع كيما العادة. bon، تهنينا من القيد رقد، خرجوا لنا مع العريس اللي شرى نجمه وهداها للزوجة تاعو. bon، هي شغل بالنسبة لي انا وبالنسبة ل 70% من الناس تبان تفاهات، parce que باش تروح هي ماهيش حاجة كبيرة ولا parce que الناس تروح يحسبها بالملاير. من هي ديك النجمة ناسا تبيعها من 30 حتى ل 70 اورو، وهذه قضية قديمة، يعني ماهيش حاجة جديده. Bon، شغل c'est juste هي هديه، parce que النجمة انت ما غاديش تندب بها، هذيك النجمة ما غادي دير بها والو، c'est juste هديه cadeau برك. mais بالنسبة لي انا تبان تفاهات وترهات كيما راه نايض عليها الشعب الجزائري كامل، كاع راهم يهضروا عليها. انا ما فهمتش شغل هاد الصوالح، parce que انا les vidéos تاعي كاع مانيش فاهم. انا كي ما نكونش فاهم نجي ندير فيديو، bon كي نكون فاهم ما نديرش فيديو. ما فهمتش انا دوك الشكيل هذا اللي وصلنا ليه باغي تهدي، والضجه الكبيرة اللي راهي صارت في مواقع التواصل الاجتماعي على جال هذا الاساس هذا. bon، انا بالنسبة لي شفت فيديو بعثوا لي البارح، شفت فيديو ما évité تو فت حاجه، parce que حاجة ما تعنينيش انا، ماشي حاجة اللي نكبر عليها الموضوع وندير عليها ضجه كبيره. هو هدى لمرتو ولا دير حاجة بانت له حاجة مليحه، بالك هي عجبتها هذا الشيء، قالت له دير لي هديه، مانيش عارف انا تاع ما يشبه الامر اللي نضخموا عليها المواضيع هذه كاع الحجم هذا. بالك بالنسبة لينا احنا من شعب جزائري ولا شعب عربي ولا شعب مسلم تبان لك شغل حاجة bizarre، parce que حاجة ربي يبيعوها منا من هذيك عند الكور، مش عندنا حنايا حيت ربي، parce que النجوم وصوالح هادو شكون اللي خلقهم؟ خلقهم ربي. تسمى دروك ولات ناصات business حتى في صوالح ربي، صوالح ربي ولاو يبزنسوا فيهم ويبيعوا فيهم. وبالنسبة لي تسقسي الناس اللي تسقسي على les prix، راهم les prix تاعهم زعما في الانترنت، في الموقع تاع الموقع الرسمي تاع ناسا، c'est juste من 30 حتى ل 70 يورو. هذا ما كان الحاجة اللي تختارها غير على البلاصه، تبغي تشري في الجزائر، تبغي تشري في باري، تبغي تشري كيما تبغي انت. بالنسبة لي انا تبان لي شكيل، وانتم ما على باليش، كل واحد يخلينا رايو في les commentaires. كان معاكم السبيطار، كان هنا اوطار، السلام عليكم.